عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم وسلم عليه خصوصا افضل الناس بعد النبيين ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعمر فاروق رضي الله تعالى عثمان بن نورين رضي الله تعالى وعلي المرتضى رضي الله تعالى وحسن الكريم فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعمه الكريم الحضرة والعباس رضي الله تعالى عنهم وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم وسلم عليه خصوصا افضل الناس بعد النبيين ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعمر فاروق رضي الله تعالى عنه وعثمان بن نورين رضي الله تعالى عنه وعلي المرتضى رضي الله تعالى عنه وحسن الكريم فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعمه الكريم يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى مولى بعث وجل وعظم أكبر والله يعلم ما تصنعون
والله يعلم ما
تصنعون اپنی جگہ تشریف لا اله الا الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله نحمده